باريس شاكان شاب كردي في العشرين من عمره، أي في ريعان شبابه، يستمع إلى أغنية كردية من تراثه ومن تراث آبائه في مدينة أنقرة. يتم قتله من قبل أمن الفاشية التركية. هذه هي عقلية الفاشية التركية ورئيسها أردوغان. وفي المناطق التي احتلتها تركيا عفرين وسريكاني وتل أبيض يتم تغيير ديموغرافية المناطق وسرقة آثارها وقتل وتشريد مواطنيها بشتى أساليب القمع والتعذيب وتهديد ساكنيها بدفع مبالغ طائلة من الأتاوات أو قتلهم بيد مرتزقتهم. نعم، إنها الفاشية التركية الممتدة من عقلية الإمبراطورية العثمانية التي أعمت سكانها بالتخلف إلى الآن. إلى الآن تدوم هذه العقلية. أن تستمع أو تمارس الثقافة الكردية هي جريمة. أن تطالب بالمساواة والحرية هي جريمة، وتطالب وحتى ولو تطالب بالسلام أيضا جريمة. وهذه الأفعال كلها أمام أنظار العالم، وكأن العالم في ثبات ساكن لا حراك له ولا نظر. بدورنا نحن في المراكز الثقافية والفنية في حلب وروجافا نستنكر وندين هذه الجريمة والجرائم التي ترتكبها الفاشية التركية ضد شعبنا والشعوب المناطق المحتلة كافة، ونطالب جميع منظمات حقوق الإنسان وحقوق الثقافات للشعوب في العالم إدانة واستنكار هذه الجريمة